إذا كان نبقاو ديما في الحالة هذه من الضعف والوهن والتأخر العلمي والتأخر التكنولوجي، والقافلة متاع التقدم متاع الحاصل سايرة إلى الأمام، ما يزيدناش قوة. متاع الحاصل كيف نزيدوا 1.5 مليون ليبي على 5 ملايين توانسة، متاع الحاصل معناها نقولوا هو متاع الحاصل معناها تقوينا. سوريا ما جات، متاع الحاصل معناها أربع دول متاع الحاصل معناها هجموا على إسرائيل متاع الحاصل في 67، تمسحوا متاع الحاصل الأربعة بما فيهم مصر اللي ما جت تحرر في ليبيا، في فلسطين. شنو السبب؟ هل ترى العسكري المصري أقل شجاعة من العسكري الإسرائيلي ولا الأسرائيلي؟ أبدا، لأن ما ثماش تمرين، المستوى الحضاري بعيد. اليهود اللي في إسرائيل زبدة شعوب متقدمة راقية، خذوا علينا مسافة مثل حصل، تقدموا علينا بقرون، ولا زالوا كل يوم يخترعوا شيء جديد، ولا زلنا في نوع جديد من الاستعمار، وهو احتياجنا لآلاتهم، الآلات اللي اخترعوها وتصليحها باش نصلحوا. بمعنى ماكينة كرهبة مثل حصل باك، مثل حصل عندي أخيرا في القصر، مثل حصل تعطلت السخان بتاع الماء، مثل حصل اللي يسخن القصر، مثل حصل كذا، هذا عطلنا، يلزم من باريس ودار فرنسوية اسمها مثل حصل ايش اسمها Le Rambouillet ولا شنو مثل حصل فرنساويين، ويلزم القطعة تجي من فرنسا من باريس مثل حصل كذا. معناها مخنوقين، بمعنى أحرار في السيادة، لكني في الحياة والحاجيات اللي احنا بيدنا ما عادش نستغنوا عليهم في يدهم هما، وتصليحهم في يدهم هما. وكل نهار متعدي في الثنية نتاع حلق الواد، الباك نلقاه واقف، ما ثماش باك. علاش؟ لأن دخل فيه خلل، باك جديد اشتريناه من ألمانيا بمليار ولا بمليارين، ما نجموش نصلحوه حتى يجيو الألمان وحتى يجيو مثل حصل معناها، بحيث ما زلنا ونتحدى امريكا. كنت تتحداها بعد شنو النتيجه؟ النتيجه تاكل طريحه، الطريحه تولي سينا مثل حصل معناها اللي مشينا نحرر في فلسطين، سينا ولات عند اليهود. او التحدي هذا كلام هذا يقول. انا نحب نبني الشيء على الصحه، على الدماغ، على البشر، كيف ما بنيت الوطنيه التونسيه على تغيير البشر التونسي. نحب الوطنية العربية اللي نؤمن بها ونحب نكونها، نحب نبنيها على تغيير البشر، تغيير تفكير العرب، تفكير جديد غير التفكير الضيق اللي إلى الآن ما زال موجود وتحب له قرون باش يزول مثل حصل شيئا فشيئا. وهو من تو عملنا فوارق ما بين الأنظمة الملوكية، هذوك ما نتفاهموش معاهم خاطر ملوكية مثل حصل، والأنظمة الجمهورية باهين. احنا ما عندناش فرق مثل حصل معنا، كل دولة حرة باش تكون عندها النظام اللي عندها، وإذا تحب تغيره هي حرة باش تغيره وعندها قواها باش تغيره مثل حصل معناها وباش تحسنه مثل حصل، وما نتدخلوش في شؤون غيرنا وباش نكونوا فتن وباش نكونوا كذا ونشجعوا الثوار ونشجعوا شنو ونبعثوا الأسلحة لزيد ونبعثوا الأسلحة لعمرو، وعلى أنه نتحداوا بريطانيا كيف نعينوا مثل حصل معناها الإيرلنديين. الإيرلنديين أقرب للإنجليز منذ قرون من الإنجليز مثل حصل للفرنساوي. بحيث الخلاف اللي ما بيني وبينه مش فيما يخص الاتجاه، فيما يخص الهدف البعيد. الهدف البعيد ما يرفضه حد، لأن يلزم يزيدنا قوة ويزيدنا هيبة ويزيدنا وزن مثل حصل في العالم، لكن نحب نبنيه على أساس باش ما يقعلوش ما وقع للتجارب اللي سبقت اللي انتهت مثل حصل معناها في الفضايح والهزايم مثل حصل منكرة مثل حصل معناها، وحل محل النخوة مثل حصل العربية مركب الخوف، مركب الهزيمة.